كون على بال، ما تسمحش في الخدمة ديالك الا ما عندكش خدمة احسن منها. خدمتك ما عجبكش، ما عجبكش ال salaire، ما عجبينك الناس اللي خدامين معاه وما مرتاحش، خليك تما وقلب لك على خدمة احسن من هذوك الناس، وخدمه احسن من ديك الخدمة، و salaire احسن من ال salaire ديالك، وهكا ممكن انك تغير الخدمة. نصيحة من اخ لاخ، ما كنبدلوش الخدمة بالنعاس، وما كنبدلوش الخدمة بالقعاد في الدار، وما كنبدلوش الخدمة بالقعاد في القهاوي. كنبقاو في الخدمة ديالنا وكنصبروا وتنسايسوا وتنقلبوا على الافضل. فاش تلقاو الافضل ما كنضيعوش ولو نهار واحد، كنمشيو دائما. واخا تكون مرتاح في خدمتك وتجيك واحد الخدمة اللي احسن من خدمتك، ما تضيعش شي والوقت، ما تضيعش الوقت. donc هكا الانسان باش تنجح، هكا الانسان باش تجد لقدام. كون على بال وما تجلش، كون على بال وما تنعش، كون على بال.